جئنا إلى بيتك نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم فأجرنا من النار ومن عذاب النار. اللهم إنا في بيتك وفي حرمك جئنا إلى رحابك نرجوك رجاء واحدا، رجاء من كثرت ذنوبه وضعفت قوته فجاءك معترفا نادما باكيا ذليلا يسألك سؤال المساكين ونبتهل إليك ابتهال الذليل. نسألك يا ربنا بقوتك وعزتك وجبروتك وعظيم إحسانك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. انظر إلينا الآن يا رب، يا رب نظرة منك لنا، نظرة منك لنا، نظرة منك تشفينا، ونظرة منك تهدينا، ونظرة منك تصلحنا، ونظرة منك تغنينا. اللهم فانظر إلينا نظرة رحمة. انظر إلينا الآن، انظر إلينا الآن وقل لنا يا عبادي إني رضيت عنكم، إني رضيت عنكم وغفرت لكم وأسكنتكم جنتي. هذا طمعنا فيك فلا تخيب فيك رجاءنا يا واسع العطاء، يا واسع العطاء، يا من رزقه ما له من نفاد، يا من قلت هذا عطاؤنا فامنن علينا من عطائك ووسع علينا من جودك وأكرمنا بنور وجهك ولا تجعل فينا ولا منا ولا من أولادنا شقيا ولا محروما. اللهم لا نشقى وأنت ربنا ولا نهلك وأنت إلهنا. لا نشقى وأنت ربنا يا مجيب الدعاء، يا صاحب البيت العظيم والمقام الكريم. أسعدنا وأسعد أولادنا. بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر. اللهم إيمانا بك وتصديقا بنبيك وبكتابك وبرسولك. اللهم زد هذا